كلما خفت من شيء كلما جذبته إليك، وكلما خفت منه أكثر وأكثر إلا وجلبته إليك أكثر وأكثر. السلام عليكم عزيزي المشاهد، أرحب بكم مرة أخرى في برنامجكم قواعد الحياة. اليوم عزيزي المشاهد سنتحدث عن موضوع مهم جدا، ألا وهو الخوف أو المخاوف. اعلم عزيزي المشاهد أن الكون دبدبي، فالله سبحانه وتعالى عندما خلق الكون خلقه بقوانين وسنن دقيقة جدا. يقول الله سبحانه وتعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. فالكون عزيزي المشاهد لا يجامل أحدا ولا يحابي أحدا، فقط إنه يرسل لنا دبدبات تماما مثل تلك الدبدبات التي يرسلها جهاز البث إلى شاشات التلفاز، فشاشات التلفاز تستقبل تلك الدبدبات فتحولها إلى صورة. كذلك نحن البشر نستقبل دبدبات الكون على حسب الدبدبات التي تكون عندنا، فإن كانت دبدباتنا إيجابية استقبلنا دبدبات إيجابية، وإن كانت دبدباتنا سلبية استقبلنا دبدبات سلبية. ولهذا عزيزي المشاهد، فالإنسان الذي يشعر بمشاعر الخوف وبالمشاعر السامة يستقبل دبدبات سلبية، فيتسلط عليه الخوف وتتسلط عليه تلك المشاعر السامة. والعكس صحيح، كلما كان الإنسان عنده قناعات ومعتقدات إيجابية ودبدبات إيجابية إلا واستقبل دبدبات الكون الإيجابية فيحصل على ما يريد. فالكون عزيزي المشاهد مثل مثلا ذلك الطفل الصغير عندما نقول له لا تفعل كذا، ولكنه هو يفعل ذلك الشيء الذي نهيناه عنه. لماذا؟ لأن الرسالة التي تصل إلى الطفل ليست رسالة النهي، لا، ولكن وصله لا تفعل كذا فيفعل ذلك الشيء. وأيضا مثلا شخص إذا قلنا له لا تفكر في سيارة حمراء سيفكر في السيارة الحمراء. 90% من الناس إذا قلنا لهم هذا سيفكرون في السيارة الحمراء عزيزي المشاهد، ولن يفكروا في لا النهي، لأن الرسالة التي وصلتهم هي السيارة الحمراء. إلا من يضع كنترول على نفسه، وقليل ما هم حتى يمكن أن لا يفكروا في السيارة الحمراء. لهذا عزيزي المشاهد دائما ركز على ما تريد، لا تقول أنا لا أريد أن أمرض، ولكن قل أنا أريد أن أكون سليما. لا تقل أنا لا أريد أن أكون فقيرا، ولكن قل أنا أريد أن أكون غنيا. لا تقل أنا لا أريد أن تكون عند صراعات، ولكن قل أنا أريد أن أعيش في السلم. هكذا عزيزي المشاهد تكون الرسائل التي تبثها إلى الكون. وهذه الرسائل عزيزي المشاهد وهذه الدبدبات التي نرسلها تكون حسب أفكارنا ومشاعرنا وأحاسيسنا ومعتقداتنا ومفاهيمنا. فالإنسان عندما يحصل على مشاكل في حياته ويحصل على أشياء لا يحبها فليعلم أنه هو المسؤول عن ذلك. يقول جاء في الحديث: أنا عند حسن ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. فالإنسان دائما يجب أن تكون ظنونه إيجابية حتى يأتيه الإيجابي، ولا نفعل مثل بعض رجال الدين أو بعض السياسة الذين يفسرون مشاكل الإنسان بأنها تأتي مكتوبة من الله، أنها مكتوبة من الله، أو بعض الكوارث التي تعرفها بعض البلدان والفيضانات بأنها تأتي من الله. الله سبحانه وتعالى لا يأتي منه الشر، حاشا وأن يأتي منه الشر، الله سبحانه وتعالى يأتي منه الخير فقط. لهذا نجد سيدنا إبراهيم في القرآن الكريم يقول: وهو الذي يطعمني ويسقين، وهو الذي يميتني ويحيين، وإذا مرضت فهو يشفين. لم يقل وهو الذي يمرضني ويشفين، ولكن قال وإذا مرضت فهو يشفين. فالله سبحانه وتعالى لا يأتي منه إلا خير، ولا حاشاه أن يأتي منه الشر، والمرض أيضا شر. كلنا عزيزي المشاهد عندنا مخاوف، كلنا عندنا مخاوف صراحة، ولكن يجب أن لا نتركها تسيطر علينا، يجب أن نتخلص منها، يجب أن نتجنبها، يجب أن نكون في منعة منها. ما العمل عزيزي المشاهد لكي نفعل ذلك؟ أول شيء يجب أن نعترف بمخاوفنا،
كلنا عندنا مخاوف. فالفيوبيا فقط فيها 380 نوع، ولا يوجد أحد في الناس يخلو من نوع من هذه الأنواع. ولكن العبرة ليست بالخوف والمخاوف، ولكن العبرة بالتخلص منها. إذن العمل ما هو؟ أول شيء كما قلت يجب الاعتراف بالمخاوف، ثم يجب أخذ نفس عميق 3 مرات أو 4 مرات أو حتى 10 مرات. وأيضا يجب أن نعيش اللحظة. عندما تشعر بالخوف عيش اللحظة، لا تفكر لا في الماضي ولا في المستقبل، فكر في اللحظة التي تعيشها في وقتك الآن، ثم توكل على الله سبحانه وتعالى. ولهذا نجد عزيزي المشاهد أن الرسول صلى الله عليه وسلم ترك لنا أدعية الصباح والمساء التي تحمينا وتقينا من كثير من الشرور. فالإنسان عندما يرددها يصير عنده الاعتقاد بأنه محمي، وهذا ما يجعله فعلا محمي، لأن الاعتقاد ولد لنا دبدبات إيجابية، والكون تجاوب مع تلك الدبدبات التي أرسلناها إليه، فأرسل إلينا الحماية والمنع. لأن الخوف عزيزي المشاهد وفي نهاية المطاف ماذا؟ هو رسالة، هو طلب حماية، ولا يجب أن نطلب الحماية من الخوف بالخوف فنحصل على أشياء لا تحمد عقباها، بل يجب أن نعرف كيف نتخلص من الخوف وكيف نتعامل معه. وعزيزي المشاهد سأختم كلامي بتطبيق حتى تحس بهذا الكلام في داخلك وفي قلبك إحساس قوي. أول شيء عزيزي المشاهد، خذ ورقة أو في الكمبيوتر ودون مخاوفك كلها، كل المخاوف التي تحس بها وتشعر بها دونها. ثانيا، ضع خطة لأسبوع أو لشهر أو لشهرين مثلا، ضع خطة كيف تتخلص من هذه المخاوف، كيف تتجنبها، كيف تقضي عليها، ضع خطة من عندك. ثم عزيزي المشاهد ضع أهدافك التي تريدها في حياتك وركز عليها، ودائما ركز على ما تريد، لا تركز على ما لا تريد. لا تركز على الفقر، قل أنا أريد أن أكون غنيا، ولا تقل أنا لا أريد أن أكون فقيرا. لا، ركز على الغنى. لا تقل أنا لا أريد أن أكون مريضا، ولكن قل أنا أريد أن أكون غنيا. هكذا تكون الرسائل. لا تقل أنا لا أريد أن أدخل في الصراعات، قل أنا أريد أن أكون في السلم. وللإشارة عزيزي المشاهد، هناك فرق بين الخوف والحذر. الحذر مطلوب لأنه فطنة وذكاء ووعي، يجب أن نكون حذرين، ولكن لا يجب أن نكون خائفين. هناك فرق كبير. وتذكر عزيزي المشاهد دائما أن كلما ركزت على المخاوف كلما جذبت المخاوف، وكلما ركزت على ما لا تريد جذبت ما لا تريد. فلهذا عزيزي المشاهد تخلص من مخاوفك، ضع لها حدا، ستعيش حياة رائعة كلها طمأنينة وكلها سعادة. وإلى أن ألقاك عزيزي المشاهد، أتمنى لك كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.